بكم، معكم مالك الفا. خاوتي راهي مخلطه، راهي تشرب قاعد. عيط لي ميسي، قال لي يا الفا، قال لي راني زعفان وغاضني امري. قلت له علاه؟ قال لي كيف تعرض كريستيانو وانا ما تعرضنيش؟ وقال لي انا هارب على كريستيانو، قال لي عندي 6 les ballons d'or وكريستيانو عنده 5. قلت له يا ميسي، قلت له انا كريستيانو عرض روحه وحده، وحده جا لعندي. انايا كنت في la Hollande، رفد الطياره، قال لي نجي نديك، جا داني، ما فهمت والو. قلت له ماشي مشكل، نعرضك ولا غاضتك عمرك ارواح. و bon عرضتو خاوتي، هادو الايامات راهو جاي. وكاينه حاجة واحدة يا خاوتي، هذه الشركة تاع البيس اللي عطات له ال numéro راح نشارحها اللي عطات الميسي، parce que ال numéro انايا درتو جديد، عندي 2 jours ملي درتو، ما مديتو حتى لواحد. هبلوني، الدنيا قاع تعيط، كارينا كابور تعيط، هذيك الممثلة تاع الترك تعيط، هبلوني. بدلت ال puce، ميسي عنده المعارف دراهم منا، عيط لهم هنا، عطاو له ال numéro تاعي. ومن بعد حب يرمي لي شر ميسي، قال لي كيفاش تعرفت على كريستيانو منا؟ قلت له في المروك. انا صح تعرفت على كريستيانو في la plage في المروك، انا كنت داير parasol ومريح هكذا، وميسي وكريستيانو كان يبرونزي هكذا sans parasol، بلا parasol. رحت ليه قلت له كريستيانو هاكاك parasol تاعك، قلت له حرقتك شميسه. قال لي لا لا راني برونزي الفا، راني برونزي. قلت له normal، قلت له عندي panique parasol، لا ما عندكش ماشي مشكل هاك. قلت له لا ما عندكش باش تكري parasol ولا تشري normal. قلت له بالك ما دخلتكش la paie، ماشي مشكل كريستيانو رانا هنا. من فما بدات العلاقة تاعنا، تعرفت به وخاوتي normal. انا وكي راه جاي ميسي هادو الايامات يجي نسيباري هو وكريستيانو، ندير لهم chambre séparée، parce que باش ما يتفاهموش بيناتهم، باش ما يتضاربوش نسيباريهم. وحصلوا بيا، واش راح دير، يحبوني. وقال لي ميسي راح نجيب لك cadeau كي نجي، ما نقول لكمش راح يجيب لي. l'essentiel انا نقول لميسي الامانة هذيك غطيها مليح باش ما يضربهاش البرد، وانا نستنى فيك ميسي.